رفض من بقي من السودانيين في بغداد الزواج من عراقيات كشرط لضمان استمرار الإقامة في العراق، مشددين على أن الظرف والتقاليد الاجتماعية مختلفة بين البلدين. ويسود القلق بين السودانيين الذين التقاهم مراسلنا. تسود حالة من الترقب أجواء الجاليات العربية عموما والمصرية والسودانية بشكل خاص. والله أو تكون متزوج عراقية أو تكون تشتغل في شركة للدولة فقط، هاي المطلوب، هاي الطلبات اللي يطلبوها يعني. راح تتزوج عراقية؟ والله إلا تتزوج عراقية أو تزوج، يمكن عندنا السفر أرحم، لأنه شبه الغصب ما أظن يصير. اختفاء لعدد من السودانيين في بغداد وآخرون أصبحوا موقوفين بشكل رسمي، معاناة متفاقمة ومصير مجهول لأكثر من 2500 سوداني فقط في بغداد، سيما بعد قرار السلطات العراقية بترحيلهم لأسباب لم توضحها الخارجية العراقية، والتي رفضت استقبال الممثلين عن الجالية. لغاية الآن هم ما جانا منهم أي رد يعني. إيه بس احنا قاعدين حاليا. كم عدد الموقوفين تقريبا؟ والله هذا حاليا اللي عارفهم انا 11 نفر حاليا موقوفين، كلها بس سببهم الإقامة، بس ما عندهم أي إشكاليات مثلا أي جرائم ولا شيء إشكالية ما عندهم. قالوا ما موجودين يمنا، دقوا الحاسبة قالوا ما موجودين يمنا، قلت لهم عمي مأكد يمكم، أنا مأكد، أنا كمخول مع السفارة موجودين الناس يمكم، قالوا ما موجودين. سوينا كتاب، جيت بلغت السفارة، سوينا كتاب رسمي للتسفيرات ما جانا اي رد. يعني تقريبا البارحه بلغونا انهم كلهم يعني استدعوهم ودقوا لهم مغادره تدريجيا كلهم مع بعض تدريجيا قاعدين تقريبا 10 اسماء هم دول كلهم هسه داقين لهم مغادره. يعني لانه احنا مشكلتنا في انه القوانين الاقامه هي الموقوفه. ويقول عدد من المقيمين من الجاليات العربية في بغداد أنهم يتعرضون إلى ضغوطات عديدة، منها ما يتعلق بإرغامهم لبيع العقارات بأسعار منخفضة، خصوصا وأن البعض منهم تملكها منذ سبعينيات القرن الماضي. الجالية السودانية هنا في منطقة السعدون ببغداد تطالب السلطات العراقية بإبداء التوضيح حول ما يتعلق بمنحهم الإقامة، كما يناشدون السلطات الأمنية بالكشف عن الموقوفين الذين لا يزال مصيرهم مجهول حتى ساعة إعداد هذا التقرير. من بغداد خطاب عادل، الشرقية نيوز.